كي ترجع من المدرسة وتقول لك يماك واش درتو. ما شاء الله وليدي كبر وخارج من المدرسة، الله يبارك، العقوبة ان شاء الله الحوايج كبار. هيا وليدي هيا. ها واش درتوا وليدي؟ واش عطاوكم؟ قالوا لنا واش يخدموا والديكم. ها وانت واش قلت لهم؟ انا قلت لهم يما تخدم مربيه. برافو وليدي برافو. تاع حيوانات وعليك ني نربي في الكلاب. زير روحك العام هذا شوية زير. انا ما فهمتش لي من خارج. انا كي كنت نقرا كنت انا الاولى في المدرسة، كنت كي ندخل الكلاسه الاساتذة يوليو يزغرتو، كنت نطير في القراية. شوف سيدي، رياضيات، اجتماعيات، دراسة وسط، كتابات، كنت ناكلهم ماكله وليدي. كنت الاولى في المدرسة. هما انت تخرجي الاولى، مو انت حمزة تخرج الاولى، خالتي تخرج الاولى، ما كاينش فيكم اللي يخرج الاخر. كيفاش ما كاينش اللي يخرج فينا الاخر؟ كاين وليدي، كاين. شكون؟ كاين باباك ترمو يخرج بزاف حتى كرموه. كاين عماتك كيف كيف، كان الجهل مرسوم في جبهتهم. l'essentiel الراسه تاع باباك كامل ما فلحوش في القراية اختي. الا باباك فلح، الا باباك فلح وكان قاري وخرج وجه النور الله يبارك. بصح حنا نشكروا فيك الحاج الله يبارك. كنت نقول لك كيف كنت تقرا بكري وكيف كنت تخرج الاول. كنت انا القاري تاع الكلاسه وليدي، كنت نخرج انا الاول في المدرسة. الفرق كي تنوضك يماك باش تروح تقرا وكي ينوضك باباك. يا ولد نوض وليدي، نوض تقرا، نوض راه عليك الحالة وليدي، نوض. ني حطيت لك confiture اللي تحبو انت، نوض وليدي نوض. ولد خالتك نوض على 6، نوض وليدي نوض. خليني ما نقراش اليوم، قالنا استاذ ما تجيوش شهرين، رايح الطليان يحج. طليانه اختي اليوم الاول بعد ما تقراوش، هذه jamais سمعت انا هذه. نوض وليدي نوض نوض. ما خليني ما نروحش نقرا، ما نروحش، ما نعيطش. نجيب لك شكون ينوضك، نجيب لك شكون ينوضك، انت يقدر عليك غير باباك. اطو عليا برك، اطو يا راجل. نوضي نوض وليدي. وليدي شاطر ينوض بكري باش يقرا. قالت لي ماماك مازال راكد. صاي اني واش دابا، صاي انا واش باش نروح نقرا. اني ميت باش نروح نقرا بابا. يا مرا وليدك هاو ناض، انت واش بيك يا عاد بلي، روح شوف وليدك. نوض تحل مازال راقد يا راجل. روح وليدك ومازال راقد، روح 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 يهبلني الطفل هذا، روح نوضي. لا مازال لك نايض، حسيتك رجعت ترقد. امك لعبتها لي اقسم بالله، امك لعبتها لي. يا مرا راحت بلي ولا الطفل نايض مسكين. هاي وليدي تفطر معنا، هاي ما تسمعش كلام يماك، هاي تفطر. يا مرا الطفل وناض واش بيكي؟ صاي فطر. اختي مازال راقد يا راجل، ومازال راقد. يا حلوف ما يقدر عليك غير باباك. راه يبني، انا راه يبني. ان شاء الله ترقد ما تنوض، ان شاء الله ترقد ما تنوض وليدي. ارقد زيد ارقد. روح شوف وليدك راه يهبلني، راه الله يا ربي ما تنوضش حياتك كامل. كاش نهار الناس كامتي ولا من دار. اني قصر برك، نقصر برك. ارقد وليدي ارقد. يا راجل ما كنت حطك اللوبيا. كي ما صليتش صلاة الجمعة يفيق لك باباك. السلام عليكم. السلام عليكم ورحمة الله. بابا صليت ولا ما صليتش؟ ايه صليت بابا صليت. ها وين صليت يا وليدي؟ صليت في واحد الجامعة وفتح جديد من مورا الدار او غير منا برك. ايه مسجد النور. علاه كان يهضر الامام اليوم في الخطبة؟ كان يهضر على الدين وبر الوالدين. نعم ايه. ايوه بر الوالدين، ويحكي عن ابعاد الاذى عن الطريق والصوم والزكاة والصلاة بابا. إيه. ما شاء الله ما شاء الله، كاك عاجبني، باك اني مخلوع فيك. بابا انت واش من الصف صليت؟ صليت في الصف الاول. انا صليت في الصف الثاني، كنت موراك، من موراك بعد. هي déjà اني شفتك كنت قاعد قدامي ما حبيتش نهضر معاك. كي بدينا الصلاة قلت صاي كي نكملوا الصلاة ونهضر معاه. نسيت صليت في الصف الثاني. في الثاني انا كنت في الصف الاول، والله غير كنت في الصف الاول بابا. شفت قوالب حدا هذو فوتهم على بيبيط، فهمت؟ فوتوا على ما بيبيط، ما تفوتهمش عليا انايا. رحت تصلي ورحت تصلي قلت لك وما تزيدش تعاودها هذه. بدل شوية القوالب هذو وفتوا علينا بكري. d'accord بابا، دوك نروح نصلي. سامحني يا بابا والله غير سامحني، دوك نروح نصلي. امشي تصلي الله لا تربحك. كي صليت في الجامع النور يطفي وجهك ان شاء الله. العائلة الجزائرية jamais تفهمها. مال الماكلة ناقصه ملح وماشي بنينه. ان شاء الله تزوج وحده توكلك التراب بالدجاج وتاكلوا يا ولد الحرام، ان شاء الله يا ربي. نروح من الدنيا هذه تعرفوا قيمتي وقيمه الماكلة تاعي. ولاد خالتك التراب ياكلوه. ولا تروح معايا نطلعوا على جدك وعمك في السبيطار مساكن. والله يا بابا ماني قادر، قاعد ما تروحش، قاعد عصيني. ما شوفي اللقطة هذه كي يدخل البطل وينقذها، شوفي ياه ما كانش منها. كنت جيتي حافظه كتابات هكا تاع قرايتك كنا تخرجي انت هي الاولى يا المعرته بنت عمتك، هاي تخرج طبيبه الله يبارك. يا ولد اللي نتاجك في العمر راهم كبروا وانت مازال لك قد هكا. اي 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 هبلتي تخرجي بالسروال هذا. علاش خويا ضيق؟ لا لا قلعي انا حنلبسو. يا راسي حسبي الله ونعم الوكيل منكم، جبتوا لي المرض، جبتوا لي la tension، جبتوا لي السكر، ونسيتوا تجيبوا الخبز. جيبوا الخبز يا ولد، روح جيبوا الخبز، كون يجي بابا كيذبحني. جيبوا الخبز انا كوكش ما يصرالي ولا ترميوني في السبيطار. باينة بابا كي يصرالك كانش حاجة نديوك للسبيطار، باينة. وين حنديوك ال supérette؟ نوضي خدمي شوية، نوضي نيطواي الدار شوية، تبهديله كاع النهار وانت راقده لا خدمة لا قدمه. نوضي جاية المرة تنيطواي الدار، نوض باش كاع نقية، نوض تبهديله، نوضي يا ولد. معي طولك صحابك، قول له درك نجي يا بابا. هابط لهم تجري بصح كنقول لك انا نروح نطلعوا على عمك وعلى جدك، ولا نروح كش ما تجري لي كانش حاجة، ضرب مريض، ضرب ما قادرش تقرا. تفو عليك تربية اخر زمن. حنا نرفد كابتي ونهرب من الدار هذه، حنا نرفد كابتي ونهرب من الدار هذه. يا ولد قرا شوية، الباك مازالو 5 سنين. يا ولد هات الخبز، يا ولد جيب لي مغرف، هات الكاس، هات الملح، عاود ارجع جيب لي الخبز، عمر لي الماء نشرب، ولا نقول لك عمر لي الماء نشرب، هاك زيد لي شوية عدس، ولا نقول لك زيد لي شوية عدس. ها وجهي يا وليدي لا ربحت ولا شفت الربح. حنا نرفد كابتي ونهرب من الدار هذه، حنا نرفد كابتي ونهرب من الدار هذه. مو معليش برك نفهم واحد الحاجة برك، من 96 وانت تقول لي حنا نرفد كابتي ونهرب، حنا نرفد الكابا ونهرب. وقتاش هما تهربي exact باش ندير حسابي برك؟ وقتاش وقتاش صار محوز زعكني يا ولد الحرام. اروح. الجزائري كيتعرف على وحده اول مرة. انا خاينه سلمى، خسارة عليك، انا ناقص حنان، ناقص فيتامين، ناقص حديد، ناقص تربيه. عمري اني حاس روحي طاير كي معاكي. من نهار عرفتك تبدلت حياتي. هذا وين عرفتك نسيت، والله غير نسيت، تسمحي لي. اني خالي من المشاعر، خالي من الدسم، خالي احمد. واش كنت ندير البارح ل 11 تاع الليل ومطفي التليفون وندور بالطوموبيل؟ درنا زيارة لمستشفى البنات، درنا لهم الغطاء، الماكلة والالام احمر. كل يوم سهران مع الخير ومنال وخوله وايمان. شوفي انت غير قبلي برك ونعيشك كي الاميرة ان شاء الله، تاكلي معايا غير البنان والتفاح. شوفي ما تزيديش تعيطي لي، انا نعيط لك يا حبيبتي، ما تخسريش لي زينتي تاعك. ديتي لي عقلي، ديتي لي قلبي، ديتي لي دراهمي، نجي ولا نقطع حوايجي، نشقى ولا نبقى. الحاجة الشابة فيا عمري عينيا زروقه ونعرف نلبس وطويل بزاف. الو فرغيلي اشكيلي اني كي خوك. شوفي الحاجة فيا شابه، courage وما نخاف من حتى حاجة. والله يا كلبه. الله اكبر. دي روحك ميز، دي روحك ميز. راكي مزوجه، ما نزيدش نعيط لك، جا راجلك فوتيلي. الو الو كوبات عليا، vive célibataire. انا كي كنت صغير في الجنازات مات خالي مات. عظم الله اجركم موليدي، خالي كان صاحبي. تقبل الله. كيفاش؟ سمع الله لمن حميده. عاود واش قلت؟ سعيكم مشكور والعقوبة لكم ان شاء الله. واش نقول يا عمي، واش نقول؟ قولي الله يسترك. ما تقول والو يا وليدي، ابكي واسكت. استغفر الله العظيم، قلوا العقوبة لكم. خي حالي. الام الجزائرية بلا سبه. يا وليد اروح غسل لي المواعين. صح ما دوك نوض غسلها. لا ما ماشي كل خطره، ماشي كل خطره، ماشي كل خطره، ما ماشي كل خطره. كلشي في وجهي في الدار هذه، اللي نغسل مواعين ولا اللي نسيق ولا اللي نخبز، كلشي في وجهي. حنا نهرب وخليها لكم الدار هذه، حنا نهرب وخليها لكم. تموتي على الدراما ما تموتي على الدراما. الفرق كي المراة تولد المولود الاول والمولود الثاني. هاكا دحمان شد الطفل، ها بالعقل بركة، بسم الله بسم الله بسم الله. هات يا كريم، ها بشوية بشوية كريمة، بسم الله بسم الله بسم الله وجبريل، بسم الله وجبريل. ما شاء الله عينيه تاعي ما شاء الله، بسم الله، ربي يحفظك من العين ان شاء الله وليدي، الله يبارك، خمسة وخموس عليك. اسمع ما عز عز كنت دحمان شد لي الطفل نروح نطفي على الطاوه تعيش. شد كريمة بالعقل. تعرفي تيري بسلامتك الله يبارك. بالعقل يا كريمة بالعقل، الطفل هذا موش بالو، هذا بالعقل. كريمة هاكي الطفل راني خارج مع الجماعة نص قهوة، هاكي شدي شدي ضربه. اوبا والله غير شديتو. ها قريب ماركيتها، معليش الطفل الرابع ان شاء الله نماركيه يبقى. كنت gardien بكري انا يا دحمان. خلاص ما تبكيش، ما كان والو، رماك باباك ب5 مترات، ما كان والوش رماك، واش كاين؟ ولد خالتك رميناه من 5 étage وما صرا له والو، الله الفشوش في عمرك شهرين برك.